السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم يا ربي هذا الفيديو في احسن الاحوال. فيديو جديد على القناه. اليوم ان شاء الله نهضروا في واحد الموضوع اللي موضوع مهم جدا. دائما في المواضيع ديالنا ديال امو التضامن وفي تتمة ديال السلسلة ديال هاد المواضيع هادو، جاوني كثير من التساؤلات على هاد الموضوع هذا ديال اننا كاينه واحد الفئة اللي غادي تخلص واحد المبلغ، غادي تخلصو يعني شهري او 3 شهور على حسب هي اللي غادي على حسب هذا الشخص هذا هو اللي غادي يمشي وغادي يسول على راسو، وممكن انه يخلص يا اما شهريا يا اما عن طريق زعما trimestre، يعني 3 شهور. المهم قبل ما نبداو في الفيديو تنبغي نقول لكم الا كنتم مازال ما اشتركتوش معنا في القناة فانضموا للعائلة ديالنا وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي، وبارطاجيو هذا الفيديو هذا مع الاصدقاء ديالكم والاحباب ديالكم. واليوم ان شاء الله غنهضروا على هاد الناس هادو، شكون هما الفئة اللي غادي تخلص. كاينين تعاليق بزاف اللي سولوني وقلت غادي ندير واحد الفيديو غادي نخصصو باش غادي نهضروا على هاد الفئة هادي. بالنسبة الناس اللي غادي تخلص هاد ال cotisation او هاد المساهمة شهرية، كاينين الناس اللي غادي يخلصوا. وهاد الفئة هادي شكون هما؟ هما الناس اللي عندهم مثلا محلات، يا اما محلات تجارية مثلا بائع، بقال، مول حانوت كيف ما تنقولوا حنايا، نجار، mécanicien، tôlier، يعني اي واحد عنده محل تيبيع فيه، تيبيعوا الاواني. المهم اي جميع المحلات اللي زعما الناس اللي عندهم المحلات وتيخلصوا الضريبة، يعني تيخلصوا الضريبة، فراه غادي تجيهم واحد المساهمة الشهرية غادي يخلصوها على حسب الوليدات اللي عندهم والزوجة، يعني الزوجة والوليدات اللي عندهم راه غادي يخلصوا. بالنسبة للناس ايضا، الناس ديال الصناعة التقليدية، الناس اللي منخرطه في الجمعيات، يعني الناس اللي مخالطة في الجمعيات والناس اللي عندهم زعما الصناعة التقليدية حتى همايا غادي يخلصوا. هاد la CNSS يعني خدات كاع المعلومات ديالكم كاملين، خداتهم من دار الضريبة، وغادي يعني وعرفوكم، يعني عرفوكم عندكم محلات، عرفوكم يعني عندكم محلات، يعني ضروري خاصكم تخلصوا واحد المبلغ، واحد المساهمة شهرية، كيف تنقولوا مساهمة شهرية على حسب الوليدات اللي عندكم. المهم نتوما غادي تمشيو la CNSS يعني اللي قريبه لكم، وغادي تمشيو وتسولوا على ريوسكم، كيف تنقولوا سولوا على ريوسكم، يعني ما تقولوش انا راني عندي محل. بحال دابا كاينين بعض الناس اللي قالوا لي حنا عندنا زعما محل وشحال هادي ما زعما ما بقاش عندنا هذا المحل، كان عندنا شحال هادي ودابا ما بقاش عندنا، يعني ما ديكلاريتوش انه ما بقاوش عندكم هذا المحل هذا. ف la CNSS تقدر تصيفط لكم واحد البرا، تصيفطها لكم للدار ديالكم وتقول لكم راكم غادكم تخلصوا. يعني كيف تنقول لكم سيروا بحثوا على ريوسكم وسيروا سولوا، شوفوا اشنو غادي ديروا. الناس اللي بحال دابا غادي اللي ما غاديش يخلص راه une fois غادي مثلا تمشي تدفعوا شي dossier تدفعوه la CNSS راه ما غاديش يتقبل لكم، حيت هما كلشي طالع عندهم في ال système، يعني خاصكم تكونوا déjà مخلصين، يعني تكونوا déjà مخلصين باش انهم زعما يعوضوكم على المرض ديالكم، على العلاجات ديالكم اللي كاينين. كاينين الناس اللي زعما وصلهم هذا ال message هذا، يعني وصلهم ديال انهم خاصهم يخلصوا على حسب الناس، على حسب الوليدات ديالكم كيف قلت لكم. فاي واحد عنده بقال، يعني اي بقال مول الاواني اللي تيبيعهم، اي واحد عنده محل وتيخلص الضريبة عن الدخل، يعني ضروري يمشي يسول على راسو باش يشوف اشنو كاين. كاينه واحد الفئة اللي ما غادي تخلص والو، يعني ما غتخلص حتى شي حاجة، هما الفئة اللي كيف تنقولوا حنا ما عندهاش واحد الدخل قار، ما عندها حتى شي دخل قار، يعني هذوك الفئة راه هي اللي ما غادي تخلص حتى شي حاجة من غادي تستافد من امو تضامن، غادي تستافد منه. فهادو هما الفئة كيف قلت لكم اللي غادي يستافدوا من امو التضامن، يعني كيف تنقولوا حنايا بلا ما يخلصوا. هم الناس اللي ما عندهم حتى شي دخل، الناس اللي كيف تنقولوا حنايا على باب الله. اما الناس اللي عندهم محلات وداك الشيء راه غادي ضروري غادي تكون عندهم واحد المساهمة، يا اما. شهرية على حسب عدد الوليدات اللي عندهم، ولا مساهمة عن طريق 3 شهور. انت اللي غادي تمشي تسول، وغادي على حسب شنو بغيتي، واش بغيتي تخلص كل شهر ولا بغيتي تخلص على 3 شهور. يعني كيف تنقول لكم، سيروا دائما la CNSS تسولوا على هاد القضية هذه. المهم انا جيت غير باش نقولها لكم حيت لقيت تعاليق بزاف، يعني باش ماشي تدفعوا الدوسيات ديالكم وفي الاخر ما يتقبلوش لكم. فراه كاينين الناس اللي وصلهم ال message انهم خصهم يخلصوا واحد المبلغ مالي ديال 100 درهم. اللي عندك جوج وليدات راه تخلص 100 درهم عليك انت وعلى وليداتك. وكيف قلت لكم، راه غادي تدفعوا الدواسه ديالكم، ولا كنتم ما مخلصينش راه غادي يرجعوهم لكم. يعني هادشي هو اللي كاين حاليا. نتمناو خير ان شاء الله والقادم احسن ان شاء الله يا ربي. الله يكون معنا ومعكم، والله يكون مع الجميع يا ربي. الله يصوب الجميع، هذا ما كان. فكان هذا هو الفيديو ديال اليوم اللي هضرت لكم على شكون هما الفئات اللي غادي يخلصوا. دائما ان شاء الله نجيبوا حويجات زوينين لكم ونجاوبكم على التساؤلات ديالكم وعلى التعاليق ديالكم. الناس اللي تيسولوا على طريقه ديال التفعيل، راني دايرة فيديو مخصص وريتكم كيفاش انكم ديروا التفعيل ديال الحساب و يعني وطبعوا ديك الوثيقة ديال التسجيل ديالكم. فشوفوا غير الفيديوهات اللي قبل، ان شاء الله راه غادي غتفهموا كيفاش انكم تفعلوا الحساب ديالكم. كاينين بعض الناس اللي تيقولوا لي تنديروا جميع المعلومات وتقولوا لنا المعلومات خاطئه. فراه ال site عليه واحد الضغط، يعني عليه واحد الضغط كثير كثير كثير. فحاولوا يعني لما خدمش لكم شويه، واحد ساعة المكانة ولا بحال هكا نص ساعه، وعاودوا دخلوا المعلومات ديالكم. وبالنسبة لل mot de passe، يعني تيقنوا منه انه يكون صحيح. راه حتى هو غادي يكون، حتى هو راه الا كان خطا، الا كانت غير majuscule يعني ودرتو minuscule ولا شي حاجه، راه غادي ما يقبلوش لكم هذاك ال mot de passe ديالكم. يعني تيكون mot de passe سري، ضروري انكم ديروا شي mot de passe اللي يكون ساهل وما تنساوش عليه. المهم كان هذا هو الفيديو ديال اليوم اللي هضرت لكم على هذه الفئات هذه. نتمنى لكم الخير، الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم. الى اللقاء في فيديوهات اخرى.